السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة شيف دنيا. اليوم جيت لكم بواحد الوصفة لا جينواز فرانسيز اللي معروفة في العالم كلها. غنوري لكم كيفاش انا تنصاوبها. المهم كما تشوفوا هنا باش ندير اون جينواز دابوبخي ان غاتو مويان. هنا نستعمل 4 البيضات. انا جو لي سيبار با. تقدروا ديروا لي سيباراسيون ديال لي جون دوف اي لي بلان دوف، كل واحد وكيفاش تيدير. المهم مو جو لي سيبار با. المهم هكا، وغادي نضيف عليها 125 غرام ديال السكر ابيض. فهاد 125 غرام زدت عليها واحد السكر فانيي، وكل واحد يدير المسمى اللي بغا. نتاع كاين اللي تيكون فيه سكر فيه لا فلور دورانجي ولا، المهم كل واحد وشنو بغا يزيد. المهم غادي نطربهم ابوبخي شي ديزان دو مينوت انصامبل. منين صابت بيان موسو غادي نحيدهم وغادي نضيف عليهم الطحين باسكو جو فيغ اون جينواز او شوكولا. استعملت هنا 100 غرام ديال الطحين ابيض و 25 غرام ديال الكاكاو مر، با دو نيسكويك مر. دونك فوالا. المهم انا غادي دابا نطربهم وانا معكم. فوالا البنات، من بعد ما طربت البيض مع السكر هما كيسا دوبلي دو فوليوم، غادي نزيد نضيف عليها الطحين اللي غادي ندوز في باش ما يديرلياش لي غرومون. غادي نستعمل اون سباتول، ما غاديش نفوتيو، غير غادي نهزو ونطلعو تن اون انكوربور انصامبل لي بلون دوف والسكر مع داك الطحين اي اون راكل من التحت مزيان ونطلعو نهبطو بحال اون مورينغ ولا بحال لي ماكارون ديليكاتمون باش ما نهبطوش هذيك السكر مع البيض، هذاك لو فوليوم. دونك فوالا. المهم انا غادي نطربهم افن نجمعهم مره وانا معكم. كما تشوفوا البنات هزيت مول، جو لي شوميزي بالزبده والطحين. المهم لا بغيتو باسكو سي ان مول كي سو ديمونت، لا بغيتو ديروا البابي سولفيريزي ديريكتومون ما تشوميزيوش من التحت، ديروا غير لي كوتي، ديروهم كل واحد على حسب شنو. المهم ها لا جينواز ديالي وجدات. دونك غادي راني شعلت الفران ابوبخي 180 في الدرجه الا كان الحراره نورمال، و 160 بلوز او موان الا كان شالور تورنونت. كيما انا درت ما جينواز دون لو مول. الوغ باش اون شاس لي بول دير نضربوها شي شويه باش ما Vous voyez les bulles d'air s'échappent. Et chez chouïa. Et on va l'enfourner. فوالا البنات، دابا عاد خرجتها من الفران. ها هي جو في لا ديمولي باش تشوفوا الشكل كيفاش جا. كما تشوفوا راني قلبت حليت الحلوه فان لا جينواز ودرتها في نغري، ودابا غادي نجبد ديمولي. فوالا كانت اون شوميز لو بلا كيفاش تيجي نورمالمون خص حتى حاجه ما تلصق. Voilà, هاي كيما جات. une génoise toute simple avec un diamètre une hauteur qui est pas trop haute باش ندير غير ان ايطاج واحد. البنات من بعد ما جينواز ما طابت ليا ها كيما جات، انا قطعتها على جوج. هذه واحد لا جينواز اللي ما درتهاش هي بيس بالعاني باسكو غادي نديرها توت سامبل. دونك فوالا ها كيما تجي في الطياب. المهم انا درت السكر باش ما يلصق لياش فيت منين غنجيب لها بيبي. دونك فوالا هنا غادي درت اون سبيس دو كومبوتي ان فيت نتاع فري روج. درت هكاك شي 150 حتى 200 غرام نتاع لي فري روج. المهم ما غاديش يبان لكم باسكو فوالا. ودرت عليها شويه د الماء وشويه د السكر ودرتو على النار باش يطيب ليا مزيان. المهم نتوما على حسب السكر، كل واحد كاين يلزم لاميرتوم دي فري روج تتخليو لاميرتوم دو فري روج، وكاين اللي ما تيبغيش دونك تنزيد عليها السكر باغ اكزومبل. دونك كما تشوفوا كذلك لا عاد جو في نبيبيو سيرو. وهنا je vais monter ma crème chantilly avec 250 donc 20 centilitres de انا غادي نجبد لا كريم ليكيد راها في الفريغو باش ما تسخنلياش. عندي 250 غرام ديال ماسكاربون وغادي ندير لا كريم شانتي. المهم ها انتم معايا.
Donc voilà, نجبت la crème chantilly. Alors c'est 30%, تقدروا تستعملوا هذيك ديال 35%, c'est le best. ولكن الا ما كانش عندكم استعملوا غير 30%. المهم انا تنستعمل الحوايج اللي تقدروا تلقاو في اي سوبر مارشي. دونك 20 سنتيتر دو كريم شانتيي اللي غادي نستعمل. Et 250 grammes de mascarpone. Moi, je vais monter tout ça en chantilly. غادي نزيد عليها سكر glacé. غادي j'attends un petit peu que ça monte. وغادي نزيد عليها la crème, le sucre glacé. المهم البنات سمحوا لي تقطعت لي لا فيديو دونك جي با بو فو مونطري راني فزقت جي امبيبي لا جينواز كما تشوفوا. دونك غادي نبداو دابا كملت لا كريم شانتيي خليتها تبرد شي شويه وغادي نبداو لا كومبوزيسيون تاع دونك هاد لا كومبوتي نتاع لي فري روج ها ماكيجات جات معلكه. تقدروا تدوزوها في الميكسر الا ما بغيتوش هذوك الحبيبات كل واحد وشنو تيبغي. انا تنخليهم باسكو جو تروف كو سا ابورت كيلكو شوز ان بارتيكولير دان لو غاتو. دونك غادي تشوفوا كيفاش انا غادي نصاوب هاد الحلوه سهله وما تطلبش مجهود كبير. لا جينوز تقدروا تصاوبوها قبل تفيلميوها ديروها في الكونجيلاتور ولا تصاوبوها لا في يا اوكان بروبليم سور سا. دونك غادي ديروها في الوسط ما تجيبوهاش تاع لي زيكستريميتي. فوالا انا تنديرها من التحت. تنفضل باش تشرب نيت هذيك النكهه ديال لي فري روج تشرب لا جينواز. فوالا دونك غادي نوري لكم واحد الطريقه للناس اللي عندهم اون ديفيكولتي باش يعمروا لوغ بوش ادو جوست افيك لا مان. دونك انا غادي نوري لكم كيفاش. دونك قبطوا من التحت هوب مشيوها من التحت وردوه. فوالا الناس كيون دي ديفيكولتي هكاك باش ما تسيح لكم من اليد ما تسيح لكم ما فو ساليسي با لا بوش. كديروا لها بحال فوالا وتبطوا كلشي من التحت. فوالا باش تاع الطريقه هذه الا ما بغيتوش تعملوا تو سويت لا شانتيي ديروا لها هكا vous la filmez وديروها في sac de congélation وديروها في الفريغو باش تبرد لكم باش ما تشمش حتى شي ريحه. parce qu'il faut savoir que la crème chantilly c'est vrai que c'est une crème elle a tendance à vite absorber les odeurs. donc voilà ها نتوما hop ها voilà كما تشوفوا درت donc les extrémités ما وصلتش حتى les extrémités de la compotée de framboise. voilà ودابا غادي نعمرها بلا كريم شانتيي. بسم الله. دابا درت غير لي زيكستريميتي هكا وعاد غادي ندورها. bon savoir qu'il faut tenir là ولكن مع دابا تنوري لكم باش تبان هادشي. عندي هنا شويه ديال الشكلاط اسود ولا كما تشوفوا انا زوقت الكاطويه. درت شويه ديال السكر ما
تنساوش تشاركوا معنا في القناه. نتمنى هذا الفيديو تكون على الاعجاب، شي حاجه بسيطه جدا اللي يقدر كل شيء يقدر يصوبها في البيت ديالو. ما درتش تكنيك دو باتيسري، زعما تنعطيكم شي وصفات لي ساهلين الانسان ما غاديش يكلف نفسه لا في الماديه لا في لا تكنيك. دونك فوالا، نتمنى تكون على الاعجاب. ما تنساوش تشاركوا معنا وديروا ابوني وديروا لايك. تنقول لكم الى اللقاء pour une prochaine vidéo. السلام عليكم.